السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير وبأحسن حال يا رب العالمين. صباحكم كده معطر بذكر الله. اخيرا بقى هنعمل روتين، ما عملناش روتينات من زمان. هو روتين كده بسيط خفيف لطيف. حرفيا انا مش عارفه اعمل روتينات خالص بسبب ان النور بيقطع والميه بتقطع عندي بقالها فتره ضعيفه جدا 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 يعني. احنا طول اليوم كده يعني انت عارفه نريب التنقيط، يعني احنا عشان نتوضى كده بننقط تنقيطات كده. فالحاجتين مش متوافقين خالص. النور برضو بيقطع، بيقعد ساعتين عقبال ما بيجي. الساعه بتكون 4 اللي انت بتوني كده حوالين نفسك عشان حركات لولبيه سريعه عشان تلحقي تخلص اي حاجه في البيت. لان انا عندي كده ان انا في الشتاء ما بحبش اشتغل ان هو اخر النهار وكده، لا بحب اللي هو الصبح كده افتح لو في شمس هوي وكده، وبعد كده خلاص يعني بقى اقفل بقى البيت وكده وادفيه تمام. ف اليوم ده يا رب المية تيجي يا رب المية تيجي والحق اعمل اي حاجة قبل ما النور يطلع. الانتريه حسيت ان هو اتبهدل شوية يعني مطرب وكده وعايز يتشفط بقى. انا خلاص رجعنا المدرسة الاسبوع اللي قبليه كمان. فكنت حابة ان انا اعمل كده تنظيفة حلوة للانتريه، اشيل الاشارات واشفط بقى اي اتربة تحت، اي حاجات بتقع مننا من الولاد يعني وكده. اشفطها والمعها. وكمان كنت حاسه ايه احلى حاجه في اللون النبيتي ده، هو يعني ممكن بيبان عليه برضو ان هو اتمسخ شويه، بس مجرد بس فوطه من غير اي حاجه مبلوله وشويه ميه وامي لما بيبقى زي الفل. وبصراحه نوع القماش مريحني قوي، حلو جميل قوي لحد دلوقتي، هو حلو قوي. انا عاملاه بقالي سنه اهو، سنه ممكن سنه وشهر او سنه وشهرين. جميل مريحني وحلو قوي وفي الاستعمال كويس. حتى ما بحس ان هو مثلا متطرب او حاجه، فوطه مبلوله بس كده اهو، حتى من غير معطر ومن غير اي حاجه خالص، مجرد فوطه مبلوله بشويه ميه واقوم لما يبقى زي الفل ويرجع زي ما هو. فانا في الاول كده عملت توست متين وبشويه بليله بقى، حاجه سخنه كده حلوه. كمان الولاد ما كانش عندهم درس اليوم ده وكانوا قاعدين معايا، فقلت انا حاسه ان انا امي صالحه شويه اعمل لهم حاجه حلوه كده ياكلوها، حاجه دافيه. وكمان بقى نتسلى كده والنور اما النور يقطع في الاكل. طبعا اليوم اللي هما بيبقوا قاعدين فيه ده بيبقى يوم اعصار بقى، مجرد طحن وضرب والكلام ده يعني. فصل القوات حلو. خلاص شفطت ورجعت الشلت بتاعتي مكانها. الحته بتاعت الكنب دي فهي كانت متناسبه مع الطقم الاولاني، كانوا 3 قطع. فتلاقيهم 3 قطع كده منفصلين عاملين اشكال لولبيه، بس هما طبعا يعني انا مش عارفه من غيرهم كان الكنب بقى يعني شارع شارع بجد. هما بيتشالوا ويتغسلوا ممكن مثلا اسبوع، كل اسبوع او كل 10 ايام. فيعني كتر خيرهم قوي. انا زي ما انتوا في الاول اللي متابع معايا من زمان عارف ان انا التكاوي بتاعت الانتريه بتاعتي القديمه كانت 9 تكاوي. فانا فرشه بس 5 وعين 4 فببدل بقى بينهم عشان كان الولد بيبهدلوا الكنب ويبهدلوا كل التكاوي، والتكاوي كلها تتغسل فما لاقيش قصادها. فبقيت عاملاهم شبه غيارين كده للكنب، بغيرهم قصاد بعض، كل كده 4 قصاد بعض. اشيل دول واحط دول بحيث ان هو مش كلهم يتغسلوا مره واحده، مش كلهم يتوسخوا مره واحده، يبقى بدل كده بينهم. جبت بقى الفوطه بتاعتي. عذرا طبعا الكوع بتاع ده دهان، فاكرين ده ما كنا بندهن مع بعض زمان. طبعا كل حاجه ضربت هوب هاي جدا. انا كنت السنه اللي فاتت مكلفه الدهان بتاع الترابيزه 100 جنيه، يعني 100 جنيه مش عارفه بقى يعني ممكن يتعمل الوقت بكام. الترابيزه طبعا زي ما انا كنت قلت لكم ان انا كنت عملتها قبل العيد بيومين، مش عارفه ليه الزنقه اللي بحب اعملها في نفسي كده. وكان الجو برد فانا دخلتها، يعني هي نشفت من فوق فانا قلت خلاص هي تمام نشفت وكده، اتاري من الجنوب ما كانتش نشفت. فطبعا كل اللي يقعد كل اللي يقعد يجي جنبها تقوم مقطعه مبصمه، باظت خالص طبعا، عايزه تتعمل تاني. فمش عارفه والله هعرف اعملها ولا اقدر ان انا اعملها وكده، والتكلفه بتاعتها ايه لسه مش عارفه، بس هي عايزه تتعمل يعني للاسف، هي عايزه تتعمل لان هي في الوش وكده وهي كل المنظر وكل حاجه. شفطت كده الحافظة بتاعتي. عايزة برضه اشكر الحافظة بتاعتي جدا، ان هي لولاها كده كانت السجادة هتبقى شوارع. ما اقدرش ان انا اقعد من غير الحافظة في المكان ده. بقيت الشقة لا مش فرشة فيها عادي يعني، ما فيش رجيل عليها، او لكن الانتريه والمكان اللي احنا بنقعد فيه لازم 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 حافظة.
انا عندي حفظتين بشيلهم، يعني هشيل واحط قصاد بعض كده برضو بالولاهم، يعني مش عارف. انا بفتح كل فتره كده اطمن على السجاده، انت جميله، هاي باي كده، وحشتيني والله، نفسي اشوفك، بس ما ينفعش للاسف ان احنا نشوف بعض. فبشقر عليها بس. وانا بشفط كده بالمكنسه بقالي كام يوم كده، حاسه ان الشفط ما عادش عاجبني، فقلت لا بقى، هو اكيد حان الوقت ان احنا ننضف الكيس بتاع المكنسه. آه، انا يعني المفروض ان انا فضيته، بس بقى يطلع هبو كتير كده، فالباقي بقى ايه كان لازق فيه وكده، شايفين بقى خلى الحوض عامل ازاي. بس بحس كده براحة نفسية وريحة حلوة قوي كده اما بنضف الكيس بتاع المكنسة. وكمان كان حتة منها كده اتكسرت، جبت اللي هو الصاروخ. هو شبه نوع امريكا بس اسمه الصاروخ، بس بصراحه ايه نينجا كده جميل، هو ب5 جنيه او 7 جنيه، يعني هو كان ب5 جنيه بس حاليا تقريبا يعني بقى ب7 جنيه. جميل، او بلزق باي حاجه، نينجا يعني. حتى شريط الليد بيلزقوا، يعني انت تحط مثلا نقطه بس، يكون حد ماسك معاكي من الجنب التاني عشان التقل ما يخليش يقع، وتقومي لازقه بالصاروخ ده. ممكن تجيبي لك 2 تلزقي شريط بيه الليد، بيلزق حلو قوي تمام يعني. جبت بقى اللهلوبة، قطعة كده من اللهلوبة، وعملتها بالفرشة بتاعة البلاط، بحيث بقى اللي هو اي حاجة كده لازقة، ترابة ناعمة او اي حاجة تخليها كده ايه تبقى فلة. وبقيت بقى الهبو ده حطيته على جنب، وحطيته بقى يعني حطيته في الباسكت بقى مع الكيس اللي انا حاطه فيه لما في التراب، بتلاقي كده كنوز في الكيس بتاع المكنسه. وطبعا كان اخيرا في شويه شمس، طبعا بغض النظر عن منظر الشارع الرهيب، لان من الشتويه لسه ما نشوفش قلبي يقعد شويه كتير. الشوزات بقى اللي انت كل ما تنزلي بشوز تطلع بيه عايز يتغسل، انا مقضيه الاسبوع ده كده غسيل شوزات، كل اللي ينزل في الشارع يطلع يتغسل الشوز بتاعه. طلعت بقى البطانية تشم نفسها، لأنها خلاص يعني زهقت من قاعدة على السرير. بحبش جو الشتا ده أبدا أبدا، أنا بحب أفتح كده والحاجة تتشمس، وأحب ريحة الشمس في المخدات والبطاطين، يا بحب ريحة الشمس عامة في الحاجة. غسلت الشوز بتاع ابني، هو يعني نازل بيه يوم واحد، وهو كمان بيروح يعني مش بيروح مشي كمان، وجايب المنظر ده. كنت هعمل كبدة، فقلت بقى اقطعها كده معاكم، قطعت صغنونه، انا هعملها كبده اسكندراني، ما عنديش خلطه الكبده من زمان. برضو الخلطات بقت هوبا هاي قوي، فبقيت ان انا استغنى عن الحاجات اللي انا اقدر ان انا يعني احس ان انا اقدر اوصل للنتيجه بتاعتها بالبهارات العاديه. اما اللي هي خلطه الشاورما السوري بصراحه لا، بتدي خلطه الشاورما قوي، فدي لسه مش قادره استغنى عنها، لكن خلطه الكبده خلاص استغنيت عنها. برضو خلطه البرجر ما اقدرش برضو استغنى عنها. فخلطة الكبدة اللي انا لحد دلوقتي قدرت ان انا حسيت ان انا ممكن اعملها، قطعت الكبدة بتاعتي، وطبعا بشطفها شطفة واحدة بس، صغنونة يعني شطفة صغنونة. حطيت كل البهارات اللي قابلتني، اي بهارات كانت مقابلاني في وشي حطيت، بهارات فراخ، بهارات، لا اي بهارات كبدة، بهارات قصدي، بسم الله الرحمن الرحيم، كمون، فلفل اسود، 7 بهارات، كزبره، اي حاجه بتقابلني، بابريكا، هوبا هوب، قوم حاطه كتري وبدري، كل ما تحطي بهارات كل ما بحس كده، كل ما تحطي بهارات كل حاجه الطعم يبقى جميل جميل. عصير الليمونه بقى ليه بقى؟ لان انا احب الحاجه مززه كده، احب الحاجه مززه، فحطيت ليمون وخل، مش عشان الزفاره اطلاقا، لان اصلا الخل بيثبت ريحه الزفاره، يعني لما بيبقى فيه ريحه زفاره، بس هو مع الليمون والخل كده عشان يدوا مزازه، بصراحه كانوا مديني المزازه اللي انا حابه، وظبطت الملح بتاعي. والنور بقى قطع علينا خلاص، النور قطع اصلا، النور كان قطع وانا بغسل الشوزات والكيس والحاجات دي. فاما النور جه بقى، كنت انا بقى والنور قاطع، لمعت بقى السيراميك يعني اللي باين كده والحاجات دي، لمعت على السريع، لمعت الازاز برضو والحاجات دي، تلمعه كده. وبعد كده اما جه بقى قلت اوريكم بقى اللي هو إن على فكره المنظر الانتريه ده وانا بصور، فكده انا بص مهدداهم هتقعدوا ساكتين لما اخلص الحته دي ولا لا كده. بقول له مجرد ان انا خلاص اخدت البروته كده في المكان بقى هوبا هاي، كل حاجه فوق وتحت واللي تحت فوق، عادي عادي عادي، مش مشكله مش مشكله. الحافظه دي كنت اقول لكم ان انا كنست السجاده ولسه فرشه الحافظه دي نظيفه الحمد لله. وكنت غاسله باسكت الزباله اعزكم الله يعني، وكنت سايباه في البلكونه ينشف ويتحمص كده، وخلاص تمام كده. كان في شويه حاجات، انا طبعا طبقت الهدوم مع نفسي، بس كان في شويه كده الدفايات والفراشات السرير كنت غسلاها، فقلت كده اطبقها معاكم، انتوا شجعتوني وانا ممكن اشجعكم ان انتوا تقوموا تشوفوا هرم الهدوم اللي على السرير كده نطبقه سوا. كان عندي غسيل يعني هرم كده، يا لهوي، الهرم ده ما بيفشش خالص. فطبقت انا
انتوا على فكرة شجعتوني ان انا عشان اصور يعني وكده، واكمل بقى بقية الروتين بقى والنشاط كده، ان انا اطبق الهدوم. انا بطبقهم بالليل، بستنى بالليل كده لما الواد يناموا عشان ابقى اعصابي هادية، شغل لي اي حاجة على اليوتيوب ولا اي فيديو ولا اي حاجة كده، او اتكلم مكالمة تليفون اللي هي الحلوة دي، مكالمة التليفون اللي اتعملت وتخلص فيها تطبيق الهدوم. يعني المهم لازم اعمل حاجة وانا بطبق الهدوم، يعني ما اقعدش اطبق كده من سكات، لا. بس وانا بصور له كنت بطبق من سكات كده، ما كنتش مشغله حاجه ولا عامله حاجه، انا بصور بالموبايل. وبرضو مش هتكلم في التليفون، يعني هو نفس التليفون، فمش هعرف اتكلم في التليفون. الرول، تطبيقة الرول دي بقى بتخلي الدولاب شكله حلو قوي، وفي نفس الوقت بتاخدش مكان، وما بتاخدش يعني، بتوفر في المساحة، وجميلة قوي قوي. فانا يعني معتمداها، بقيت معتمداها في معظم الحاجات، في الملايات وفي الدفايات وساعات في الهدوم. فتطبيقة جميلة قوي، وبتاخد شكلها حلو، ومبتاخدش مكان، وبتديكي كده مكان، استغلال يعني للمساحات وكده، تخلي شكل الفروشات وهي متطبقة كده حلو. دخلنا بقى نعمل بقى الكبده، فص ثوم في شويه سمنه بلد، سمنه عاديه او شويه زيت عادي اللي متوفر عندك. كنت انا طبعا قطعت مع نفسي، قطعت لما النور جه، قطعت البصله والفلفل وحطيتها على الكبده. انا طبعا نسيت اقول لكم ان انا ما عملتش الخطوه دي، لانه وانا بقطع الكبده معاكم كان النور قاطع، وانا بحب البصل بتاعي والفلفل يبقوا متقطعين ناعم قوي، اللي هم ما يبانوش في السندوتشات، عشان الولاد عندي ما بيحبوش البصل، فبتقطع ناعم يعني، ما بياخدوش بالهم بقى مع صوص الكبده، ما بياخدوش بالهم، وانا كمان انا بصراحه ناهيه منهم، انا برضو ما بحبش كده. وبكده يكون الفيديو بتاعنا انتهى، يا رب يكون عجبكم. مع السلامه.